السلام عليكم، شلون شباب؟ معكم علي. اليوم هلعب طريقة رعب بس مضحك، بعضها مستوحى. حطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات عمود يوصلك كل اشعار يا بطل، وخلونا نبدأ. ال level الأول بهجر. okay، طبعا لازم اخسر بكل مهمة عشان تنفتح لي اشياء ثانية. نزل حاجب على عيني. بلا هسه حيموت. فري فري بعد. قلت إذا أدوس عليه شي يصير؟ لا هاي تعتبر همين دورة وجه. يما ايش صار؟ كلها دوس على خشمها بالله. بعد شكله جاي. يا اخي ده راح تخرب الفيديو بس. ذب عليه، ذب عليه بعد، ذب عليه اكل. كابوتشينو مثلج. ذب على روحك. راح استخدم hint، اضغط عليه، انظل دايس. اع بالزايدة. لا لا، هاي جزء منها. ايه صح، ما هو ضروري باوع يا لودو. هاي بيها هنت. لا هاي المرحلة، هاي مرحلة تخبيص. لا ما أدري هل هو خط لي بهذا الموضوع. يلا لودو، ما هي حلوة يا أخي. بس بس فرانكشتاين. ايه طيح حظه. ايه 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 يعني ما ايش اسوي يا فرانكشتاين؟ اشيل هاي العودة من رقبتك، اخليك تصبب دم، تتوسل لي بالنبي. ايش صار؟ صار من بطنك. اشلعها، نظف. صار مع كارونا. بس ايش في اسنان الدكتور وصل ليش؟ كان فضائي. الله يطيح حظك. وات ما عرفت تمشي. راح استخدم هنت، دوس عليها بعدين دوس عليه، دوس. انت سويت هيك تخاف أكثر، صار يخوف أكثر منها. أبدي ما أريد إعلانات، بس. ويريد يروح للتواليت. كذب عليها. يتحول مستذئب. تقدر استعمل سويتها بالصدفة. عادي عادي. شنو هذا الالين؟ ما يعرف هاي من فيلم الين جونيور. اكلي طلع من بطنه، افشك بطنه، افشك بطنه، لا تخوفه. ولا يريد يفشك بطنه. طلع هذا يا اخي. والله شكلي بعدين الغي الاعلانات لان ما احبها الاعلانات. يا اخو عبالي ما عليك. اقطع اقطع ما هي وظيفتك. اقطع هذا، اقطع البقية. قاعدة فوق وياها. شغل مالتك العاوي استخدمها انت. يلا. سوى تاني. لا اصبر، سوت قبل بعد. لا هاي تفشل. شلون تفشل؟ فوق. لا المفروض درسة واحدة بس. شلون اغلط بيها؟ يلا طيح حظهم. ضيعت واحدة. يبا هذا عمود نعطيك انت يا ابوي. ما اريد. لحدكم. هو شايفه من مسلسل قديم يحبس الناس، بس ما اتذكر صحيح. شلون يجي الهاي امشي وطيح. يما مسكين، مو مسكين فوق الناس يعذب بيه. زين تقدر ادوس عليك اكبر خشمك. اصبر اروح لا. خد بس دايس عليه. يلا امشي درد هد. يلا كبري. تكبر بعد؟ لا يلا روحي. عندك ثقابة ثقبي. ايه تولد كبرى عليها. شنو إذا مع كورونا هو ما عنده. شو في عليه؟ هو ميت من الجوع اللي حصلت المعكرونة. لأن قنيق. شلون هم سادين حلقك لا تاكل الناس. روح ما نريد. ارجع. اندومي. يقدر ياكل. اكلي. جيت اندومي لما اخلص الفيديو راح اكل اندومي. السيد دب يا ابو لحم. اي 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 جيب جماعتي. اي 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 اي. صارت سواي بالصدفة ونقروه. اي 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 عبالك قلب. وات شلون؟ لا وخرت بالغلط. شفت ما صار؟ نصحي وجهي. أنا ما اطلع على سوي هاد، سوي له ديسكو يمكن يرقص. مرات يفجعني مرات لا، هو ما يفجعني بس هذا العلص يخوفني. فيديو راح يقرب من ورا الاعلانات. يا الشبكة مشتغلين، حاولت اغش. احذف احذف. اللي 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 أو بس خلصنا. okay كان chapter جميل وحلو. بس وصلنا الفيديو، اتمنى الحلقة عجبتكم. حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات. بس السلام عليكم، bye bye.